هلا حبايبي، شلونكم؟ رايحين. اهلا وسهلا فيك. انا وعمتي وطميره وساندي وماخذين سلنقح، راح نزور مريض عندنا، رايحين للمستشفى. والله ابن قلبي ما نمت سكتي الليل يما كله. سكتي. إي والله. الله يقويكم اياه. اي والله صح. الشفاء العاجل عيوني ان الشفاء شاء الله العاجل. جايين. ما جايب له ورد حسين غير دا تاخذ جبت لي له ورد. جبت وين له الورد؟ جبت له وين؟ ورد وذبيحة هسه. إي. هسه راح نروح نزوره ونصور. إي والله ما نمت مكان ومبين هداك المكان. الله البيت يكون فارغ. بعونك، الله يكون بعونك عمتي. كان نوصل للمستشفى هسه متانين المريض مالنا. ايش فيكم جايين مبدلين وهاي جايين زيارة الحكي جايين زيارة كيكي. هذا شامت، هذا جايبينه شامت، يتعاركون هو كيكي دائما. عمتي نخاف حالته خطرة هسه. يا دكتورة الله دكتورة عليك. الله يخليك، خلينا نحكي الدكتورة. دكتورة فدوه بشريني، تعال دكتورة. تمام اكيد الحمد لله، طبعا الرعاية تمام تمام بالمستشفى مثل ما بلغتكم. اي جاي نزور كيكي. بجت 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 على كيكي، بجت خطية صاير فيها خطية، بجت على المزون. يلا ان شاء الله يطلع بالسلامة، ان شاء الله يطلع بالسلامة. يلا لا تبكين عمتي، لا تبكين عمتي، ان شاء الله ما بي شيء، ان شاء الله ما بي شيء، ان شاء الله ما بي شيء. يلا. بالبنج بالبنج ما يعرفك. يلا عمتي عمتي، ابا على الانسانية، ابا على الانسانية عند عمتي. شوفوا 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 تبكي على البزونه مالتها. انا ما حد يبكي علي، ما حد يبكي علي. هسه جينا جابوه بالفندق VIP. علينا ما بكيتي هيجي والله. اتذكر مرة عندي مصرانه عور. اجت هاي، اجت. قالت مثل هيك هسه تكون. صدق شو علينا ما تبكي هيك. شوف شلون تبكي. بنجينا بنجينا، ان شاء الله يطلع بالسلامة، ان شاء الله، ان شاء الله بالسلامة حجي. هذا يشمت يشمت. خايف راح يموت، ايش فيك عيني؟ يلا عمتي لا تبكين، يلا عمتي ان شاء الله ما بي شيء، ان شاء الله ما بي شيء، ان شاء الله يقوم بالسلامة عند العافية. دولار جوا راسك. عم تستهزئ. لا والله ما استهزئ، انا ما استهزئ، وين مستهزئ؟ بنجينا بنجينا. هذا فندق طبعا هنا وهاي. تعال اقول لكم تعالوا كذب والله اي العظيم. والله هذا فندق مال حيوانات. هاي تبكي عليه. هاي عمتي باع البكي، باع الدموع، باع الدموع، باع الدموع. يلا عمتي ان شاء الله. زين سلنقع سلنقع. شهر 4 ايام كان عمره، مو شهرين، شهر و10 ايام. هذا شنو هذا؟ اي 4. هذا طاب حلاقه. هذا شو اسمه، قطة على قرد على اسد. هذا شنو؟ صاير نص جسمه. شو انا ما حد يبكي علي. هذا حلو هذا. ايه. ها كوني عبد الصبي. هسه طبينا للفندق، طبينا للفندق الثاني. هذا الفندق الثاني هذا مال كبار الشخصيات. يلا ماكو شيء، ماكو شيء، ماكو شيء. لا حد يصيح، ما حد يصيح. واه! واه! والله يا عمتي تبكي على البزونه، احنا وين؟ شفت عمي طلع حتى للحيوانات بديكير ومانيكير، جاي يسولفون على البديكير والمانيكير، عبالي طلع عبالي حلاق 2 الظهر يطلع بدكير ومناكير، يعني يسوون العفو. للبزازين. عمو والله خوش مدللينهم دلال هنا أنا. انا اخاف يسالون فندق بابل، تعبرون فندق بابل الضياء مو صحيح؟ ايه مستشفى الضياء. مستشفى الضياء كلها. هذا الدب يا هديه. ها تسالوا على دكتورة. عمي دكتورة سهيلة هنا. هنا الاطباء ما شاء الله كلهم يجننون، يعني شنو هاي؟ يقول لك بدكير ومناكير. ايه وحلاقه وشسوار ودفع.